إذا كنت تحتار أن تشتري فوق أوتوماتيك أم فول أوتوماتيك، أقدم لك مميزات كل منها والعيوب لسهولة الاختيار. نبدأ بفوق أوتوماتيك. تتميز بوجود أحجام كبيرة منها للمساعدة بغسيل كميات أكبر مقارنة بالفول أوتوماتيك. سهولة وضع الغسيل، حيث يفتح الباب من الأعلى بمساحة كبيرة، وإمكانية إضافة غسيل أثناء دورة التشغيل وإضافة مسحوق. تعطي ميزة بدون الحاجة إلى خسارة جزء من المسحوق أم الماء. استخدام المسحوق العادي وهو غير مكلف. فتحة الباب من الأعلى تعطي ميزة، ولكن من العيوب الاستهلاك العالي للمياه مقارنة بالأوتوماتيك. سرعة الدوران بطيئة. تشابك الغسيل أثناء دورانه في الحلة، مما يعطي صعوبة غسيل بعض أنواع الأنسجة الحساسة. استهلاك أعلى للكهرباء. إمكانية غسيل بطانية. ثانياً، الغسالة الأوتوماتيك. فتحة الباب من الأمام. متعددة البرامج، تصل إلى أكثر من 15 أو 20 برنامج. إمكانية تعقيم الملابس متوفرة بأغلبها. وجود شاشة ديجيتال وإمكانية إظهار الأعطال والبرامج بسهولة. سرعة دوران عالية تعطي تجفيف أعلى للملابس، وإمكانية استخدام التأجيل في الغسيل دون حدوث بكتيريا ورائحة كما يحدث في الفوق أوتوماتيك. المحافظة على النسيج وسهولة غسيل المنسوجات الحساسة بداخلها. استخدام المسحوق الأوتوماتيك، فهو مكلف نسبياً مقارنة بالفوق أوتوماتيك. من العيوب صعوبة إخراج وإدخال الملابس والحاجة لإنحناء الظهر أثناء الاستخدام مقارنة بالفوق أوتوماتيك. فتحة الباب تأخذ حيز في المكان التي توضع فيه الغسالة مقارنة بالفوق أوتوماتيك. تلك مقارنة بينهم لإمكانية الاختيار، والفول أوتوماتيك تعطي ميزات مريحة أكثر. نرجو الاشتراك في القناة وعمل شير ولايك ليصلك كل جديد.